الخير عليكم الغزالات ديالي، كيف صبحتوا؟ لاباس عليكم؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير على خير. الغزالات ديالي اليوم اول نهار ديال البنات مور العطله، غيمشيو ان شاء الله الكيندغارتن. حنا اليوم الحضانه يلا تحلات اليوم. بالنسبه حتى هما كانوا واخدين البنات عطله. ها انتم شوفوا بنياتي هذوك المحافظات اللي كنت شاركت معكم البنات، شوفوا غزالين زوينين والصراحه كبيبرين. انا قلت كاع ما هذيك الجبابانيه اللي كندير لهم فيها الماكله وداك الشيء الفطور ديالهم، واخا كيديروا لهم تما الفطور انا كندير لهم ما يديو معاهم الغزالات وقلت سبحان الله عندك ما يدخلش. كان عندي الشكوله كندخلات هذيك سميتو الصراحه زوين. دوري نور وريهم مع نور. شتو البنات كي دايره غزاله، راه الفينيكيشه الاخرى وحده شريت لها وحده في الغوز وحده شريتها لها في الاحمر باش ما يبقاوش يتلفوا بيناتهم. شتو البنات كي جاو فنين. بس دابا انا جيت للطوموبيل هنا غنركب العصابه ديالي غنركبهم البنات وغندير لهم السميطه مع سيدي. هانتوما قولي لهم هالو هيا. برافو مامي برافو. المهم الغزالات ديالي غنركب العصابه وديك الساعات الغزالات نتلاقاو ان شاء الله نكمل الفلوق. اليوم الفلوق غيكون زوين بزاف وغيكون مفيد ان شاء الله للجميع. مهم خليكم البنات تنكملوا الفيديو. سخفت ديالي غير بغيت نشارك معكم. هذه بنتي راه فرحانه غتدي اختي المعلمين ديالها. مهم البنات غير باش نعطيكم كفكره بالنسبه حتى اللي باقي في المغرب. ها انتم البنات حيدي ديداتها ديالي كيف ما كتشوفوا خديت ليهم هادو. مهم لمسه مغربيه. هانتوما فيهم هاد الشوشه وعوينه وكاينه هادو اللي فيهم الخميسات. مهم خديت 9 الجروب ديال بنتي والجروب ديال غزال ونور. هانتوما خديت ليهم بالالوان هنايا وبنتي راه دايرهم لها في ميكا وفرحت لك غادي تعطي للمعلمين ديالها. الصراحه البنات عزيزه عليهم كيحمقوا عليا والتعامل ديالهم طوب. هاد الكيندغارتن تاع هوش بارك التعامل ديالهم الله يعمر لهم الدار من الصغير للكبير. ملي كتغسل الماعن من المدير من الاساتذه الصراحه يستاهلوا كل خير والله العظيم. المهم الغزالات يلا هبطي غنهبطهم غنديهم البنات هنايا رانا وصلتهم صافي. ديك الساعات غادي نقول لكم فين غادي نمشيو واش غادي ندير ان شاء الله. يلا خليكم معايا. حطيت بناتي البنات وجيت باركيت الطوموبيل حدا الدار وغنشد البان لان البنات راكم عارفين السونتر كوميرسيال ما فيهش الباركي. ولا بغيتي تباركي خصك تخلصي ساعه وحنا العيالات ما كنساليوش. خاصنا حنا سوايع وخصك تدوري في خاطرك. يعني خصك تبقاي تخلصي ساعه وترجعي عاوتاني الباركي وتخلصي عاود ساعه. غنقلب اش كنديرو كنهني راسي كنباركي البنات الطوموبيل حدا الدار وكنمشي كنقضي شغلي على خاطري وصافي. اصلا راه السونتر راه غير حدايا من هنا. المهم الغزالات ديالي اليوم خارجه مع بنتي الكبيره غنشري لها الماتيريال اولا نشري ليها الكتوبه وداكشي اللي طالبين ليها في المدرسه. هاد العام عندها السابعه. غادي نمشي معاها تاخذ داكشي البنات وغادي نمشي للدي ام. غنعرفكم على واحد شنقول لكم على واحد البرودوي اللي تعرفت عليه لقيته عند عكوزتي وراتو ليا وقلت غنجي هنا. قلت لها ضروري ما غنلقى ما يمكنش زعما كاين في المغرب وهنا ما كاينش. راه غيكون غير حنا ما كناش عارفينه وغيكون بزاف اللي ما عارفوش وواحد البرودوي اللي هو زوين وبغيت نتقاسموا معكم من الخاطر غيعجبكم الحال. مهم غيكونوا الناس عارفينه ماشي ولكن الاغلبيه ما غيكونوش عارفينه. المهم الغزالات ديالي خليكم معايا ما تمشيو فين اليوم الفيديو غيكون مفرقع ان شاء الله. يلا سير على بركه الله. علاش انا فين كنتقضى الماتيريال لبنتي هنا في الموله هنايا كيبيعوا الروايح ودايرين طبقه عاوتاني ديال اللعاب الالعاب ودايرين طبقه عاوتاني تاع الكتوبه وداك الشيء. غير اللي بغيت نوضح لكم بالنسبه للناس الجداد بالنسبه للناس اللي ما عارفينش غادي يجيو ولادهم غيعطيوهم مثلا ورقه نتاع الماتيريال. غيجي ولدك ولا بنتك تقول لك هكا ماما راه شنو عطاوني في المدرسه. انت ملي كتعطيك الورقه ما غتعرفيش الشمل ما غتعرفي والو لان الالمانيه صعيبه ما غتعرفي منين تدخلي. غتجي للموله يعني كتبيع الكتب وداك الشيء. يعني ماشي بحال زعما ماشي زعما تقولي راه غالي ولا شي حاجه. المهم كتمشي دايرين هنايا البنات موظفات اللي كتعطيهم الورقه هما شوفوا البنات
كتعطيهم ورقه اللي هما كياخذوا ليك الماتيريال كامل. يعني ما لان حتى من قلم الرصاص او لابيث دايرين فيه النوامر، ماشي اي قلم الرصاص. يقول لكم مثلا قلم الرصاص B1 B12، فهمتوا؟ يعني كتجي هنا كطلعي الطبقه الاولى، هنا الناس ديال دورتموند الطبقه الاولى اللي خدامه هنا كتعطيها الورقه، هي كتشوف لك كتقلب لك كتجمع لك داكشي كله، كتبقاي تابعاها، كتعطيها لك كتديها للكاسه كتخلصيها صافي. هادشي اللي كاين البنات. المهم كاين هنايا هانتوما هنا كلشي، هانتوما كاين هنا هاد البلاصه ديال الصباغه، كاينين المقلامات. انا بنتي واخا تكون عندها مقلامه جديده باقا خدامه تشري مقلامه، عندها العرارم د المقلامات، ولكن اش غنديروا هادشي اللي عطا الله. المهم بحال هادو البنات اللي لابسين الصفر، هادو هنا هادو هما البنات اللي تعطيهم باش ياخذوا لك الماتيريال. غتعطيها باش تاخذ لك ماتيريال، غتعطيها بنتي دابا وتاخذ ليها ماتيريال. البنات هي جات عند بنتي عطاتها التليفون شفتوا، وغتعطيها البنات الماتيريال. ها نتوما شوفوا، تعطيها الماتيريال وهي غتجبد لها كل شيء. عرفتوا واحد النهار البنات بديت كنقلب انا وياها، راسي داخ قلم الرصاص عنده بزاف ديال النوامر، والستيلوات خص واحد ستيلوات سبيسيال عندهم. هنا راه الالمان راه ماشي بحال اسبانيا، داكشي عندهم كلشي بالنوامر الدوخي. المهم الغزالات كيف ما كتشوفوا كتعطيهم هنا، كتجي الموله وكتعطيهم البنات الورقه وكتقولي لها هذا هي بكل فرح وسرور كتفرح، كتعطيها وكتاخذ لك الماتيريال ديالك. بالنسبه هنايا اللي ما كتلقى، اللي كتبغي زعما تشري شي حاجه مزيانه، اللي كتبغي تشري زعما شي هاد طوزه كيقولوا لها هنايا، بغات تشري شي حاجه يعني اللي متينه وصحيحه وتدي ليها العام كامل، راه كاينين هنا في الموله زوينين ما كيتهرسوش دغيا، فهمتوا؟ ماشي بحال هذوك ديال تيدي وديال، شوفوا هادو كي دايرين، هادو ما كيتهرسوش، فهمتوا؟ الا بغيتوا شي حاجه مزيانه اللي تضرب لكم العام كامل. هنا بالنسبه كاين القريعات، كاين هادو الصراحه بخيرين. وبالنسبه للناس اللي خدامين، الناس اللي خدامين وكيديو الماكله معاهم اولا الفطور ديالهم، هذه البنات واعره بزاف. كديري فيها ساندويتش، كديري فيها دايره البنات 10 اورو، ولكن راه الصح والعمل. وهادو عاوتاني قريعات هنايا عندهم حاجه ماركه، فهمتوا؟ كتحطي فلوسك مره واحده، ماشي بحال تيدي ولا بلايص اخرين اللي كناخذوا حنا منهم كتبقاي تاخدي وتعاودي، عوض اللي غتاخدي 2 مرات اللهم تجي هنا تاخديها مره واحده. صافي هادشي اللي كاين البنات. هما الكتوبه هنايا جايبين هادشي بالزياده حتى هو حاطينه هنايا. المهم نتمنى المعلومه تكون وصلتكم الغزالات. المهم خليكم نمشي مع بنتي نشوف اش كدير. البنات ها هي مع بنتي كتشوف معاها، هي خدات معاها الملفات وداكشي، ها هي كتوقف معاك حتى كتسالي معاك الماتيريال كامل البنات. شوفوا شنو كنقول لكم، ها نتوما غير باش تعرفوا بالنسبه حتى اللي مساكن جداد ما غتعرفش، وغيعطيوها الماتيريال وتجي كتجري مسكينه وتجي تاخذ ليه داكشي كاع ماشي هو هذاك. انا نوريكم، بلاتي نصايبهم ونوريهم لكم. قلت لبنتي بلاتي هانتوما البنات شوفوا، هادو راه نفس اللون نفس الكتابه نفس كل شيء، ولكن هذا اش بي، هذا فوف بي، هذا 3 يساوي اش. مهم وعندهم واحد السميات البنات عجيبين، يعني الريوسه يكون كل واحد وراسو. شتي علاش دايرين لهم النوامر بالنسبه اللي ما عارفش، لان كاين اللي راسو غليظ، كاين اللي راسو، شوفوا هذا راسو مربع، كاين اللي القلم، فهمتوا؟ يعني سبحان الله كيقول لك باش يمكن يرتاحوا في الكتابه، ولا كاين اللي كيخرج كتابه غليظه، كاين اللي كيخرج كتابه رقيقه. ها هي مازال خدامه مع بنتي هنايا، قلت لها راني نوريها للبنات. حتى من البيكار هذا حتى من البيكار، كاين بيكار سبيسيال ليهم، كاين بزاف، وهي عطاوها هاد الماركه اللي تاخذ. ايوا هذا ما كان البنات، قلت نتقاسم مع خواتاتي بالنسبه حتى الناس اللي ما عندهمش يعني ما عارفينش. المهم الغزالات ديالي هنا كيف ما كتشوفوا هنايا راه بدات بنتي كتحط الماتيريال في الكاس باش البنات غادي نخلصوا هذا الشيء هذا البنات. هذا الشيء راه غير الماتيريال والبيكار والستيلوات وقوه البنسوات وقوه الكتوبه وقوه الغلافات وقوه غير ستيلوات البنات. تصوروا معايا ستيلو نتاع الريشه
غير واحد داير ب10 اورو، خدات جوج. هادوك البنات الملونات 16 اورو 17 اورو. المهم الغزالات الماتيريال غالي زعما الصراحه. الله يكون في عون الرجاله والله يكون في عون زعما الناس اللي عندهم 5 و6 و7. ايوا ربي يعوينكم البنات، ربي يعوينكم. حنا في باك دابا غنديروا البنات قهيوه نعمس. ها نتوما بنتي شنو خدات؟ قلت لها سيري خدي نتيا عاد رجعي عندي. انا البنات غناخذ قهيوه على الصباح نتوقد. عرفتوا البنات قتلني النعاس، نعاسي مخربق ما نعسى البنات حتى 3 الصباح وصبحه فايقه على بونكور والله الا تلفت بالنعاس. المهم الغزالات ديالي بنتي ها شنو خدات، وانا عاد غادي نشوف باش غادي نفطر البنات. واخا ما عندي لا شهيه لا والو، نشرب غير القهوه نتوقد واحد شويه. المهم الغزالات ديالي انا بنتي ها شنو خدات مع عصير، وانا البنات خديت واحد كرواسه وخديت هذه يلا خارجه من الفران، هذه بنينه يا البنات. المهم ها حنا جالسين كيف ما كتشوف. كما البنات غادي نرد المجاج، راه هنا الطاجيج غنرد المجاج. عرفتوا عيني كيتسدوا، عرفتوا ملي كيكون الناس مخربق خص كيطريقليه مشكله. صافي ديك الساعات البنات نكمل معكم ان شاء الله الفيديو، خليكم معايا اللي كيف ما كتشوفوا معايا. هنا دخلت للدي ام، بغيت نوريكم داك المنتوج. يقدر نتوما تكونوا عارفينه، انا يلاه اكتشفتو وراتو ليا عكوزتي وقلت لها غنقلب عليه. منين جيت لقيته هو الاول حاضر ناظر. المهم بالنسبه اللي ما حداش الدي ام، كاين بزاف الناس اللي اولا بزاف د العيالات مساكن اللي كيدخلوا عندي كنوريهم شي برودويات ولا شي حاجه وكيقولوا لي حنا ما حداناش الدي ام، حدانا غير غوسمان، حنا بعاد جينا هكذا يعني خارجين على المدينه. هذا يقدر يكون حتى في كاوفلاند، اي بلاصه كيتباعوا فيها المنتوجات لي برودوي ديال البنات التصبين وداكشي غادي تلقاوه فيه. كان كاوفلاند، دي ام، غوسمان، اي يقدر يكون حتى في اكسيون. المهم البنات هو هذا واحد ليلانجات. انا كيف قلت لكم تقدروا نتوما تكونوا عارفينه، انا ما كنتش كنعرفو وغنتقاسم معكم وبزاف اللي ما عارفينوش. هذا المنتوج هذا ها هو البنات ديروا ليه سكرين. هذا المنتوج هذا البنات واحد فيه ليلانجيت، فيه 50 حبه، فيه ليلانجيت البنات. كديريه في ماكينه التصبين، عوض اللي غادي ديري تصبني البيض بوحدو، تصبني الكحل بوحدو، تصبني الزرق بوحدو،